يا صباح الفضايح والأسرار اللي محدش يعرفها. في حقايق في العالم ده لو حد حكالك عنها مش هتصدقها، بس أنا النهاردة جايد لك الدليل. هنبدأ بسر المعجون العثماني اللي وراها تاريخ طويل، لحد حلبات المصارعة في إسبانيا اللي قوانينها هتحير عقلك، وهتعرف ليه في أوروبا حياة الحيوان ممكن تكون أغلى بكتير من البشر. وفي النهاية هقولك سر الكائنات اللي بتغيب عن الوعي طول الشتاء وترجع تاني كأن مفيش حاجة حصلت. ركز في كل تفصيلة، لأن اللي هتشوفه مش مجرد فيديوهات، دي أسرار من عالم تاني. ويلا بينا. تعال بقى النهاردة أوريك أغرب أنواع الحلويات اللي ممكن تاكلها في حياتك، واللي بيسموها المعجون العثماني. الحلاوة دي تركية ومشهورة جدا وليها تراث كبير، وبتتباع في المهرجانات وفي الشوارع عادي. بتتصنع أساساً من السكر والليمون، وفي أوقات كتير بيحطوا عليها توابل، وبتتقدم بالمنظر الملون اللي انت شايفه ده، وتتاكل عادي. واللي كتير ما يعرفوش إن المعجون ده في الأصل كان بيستخدم كعلاج مش مجرد تسالي، لأنه بيحتوي على أكتر من 40 نوع من الأعشاب الطبية لتقوية المناعة، وعشان كده السلاطين كانوا بيعتبروه سر الصحة والنشاط. سيبك بقى من الحلويات وتعالى أوريك الرجولة في إسبانيا والمصارعة اللي من نوع تاني. تعال بقى نشوف أقدم أنواع المصارعة في إسبانيا، ودي جزء غالي من التراث هناك. المصارعة دي ما فيهاش ضرب خالص زي اللي بنشوفه في التلفزيون. كل الفكرة إنك تمسك هدوم اللي قدامك وتخليه يلمس الأرض، ولو لمسها يبقى مبروك عليك أنت الكسبان. واللي هيصدمك إن المصارعة دي اللي بيسموها لوتشا ليونيسا قوانينها ما اتغيرتش من القرن السادس، والمصارعين بيلبسوا حزام جلد بيسموه السنتو، ممنوع تسيبه مهما حصل، لأن اللي بيسيب حزام خصمه بيعتبر خسران فورا حتى لو هو الأقوى. سيبك من صراع الجبابرة وتعالى طيران على الهند نشوف أغرب اندومي ممكن تشوفه. لو انت من عشاق الاندومي لازم تشوف الاندومي الهندي اللي بيتعمل في الشارع، لا مكن ولا مصانع ولا وجع دماغ. زي ما انت شايف بيجيبوا عجينة دقيق الحمص ويحطوها في أداة يدوية بسيطة وينزلوها في الزيت المغلي لحد ما تتحمص وتطلع بالشكل ده، والناس بتقف عليها طوابير. والتركاية هنا إن الأكلة دي اسمها سيف، وسر طعمها اللي بيجنن الناس هو التحبيشة، التوابل الهندية الحراقة اللي بتتحط في العجينة، ودي بتعتبر من أشهر المسليات اللي مستحيل أي بيت في الهند يخلى منها. سيبك بقى من زحمة الهند وتعالى أوريك دلع الحيوانات في أوروبا والطب اللي واصل لمستوى خيالي. من الحاجات الغريبة في أوروبا هي الدكتور البيطري، وهتستغرب لما تعرف إنه واخد أهمية ممكن تكون أكبر من دكتور البشر نفسه. أيوة يا سيدي، عندهم مستشفيات مجهزة بكل حاجة، غرف عناية مركزة وعمليات، والدكتور البيطري فعلا أهم حد في المنظومة الطبية. واللي هيصدمك إن كليات الطب البيطري في دول زي ألمانيا وإنجلترا شروط القبول فيها أصعب من طب البشر بكتير، والعملية الجراحية لحيوان أليف ممكن تكلف أصحابها تمن عربية مرسيدس جديدة، ومع ذلك الناس بتدفع وهي راضية، لأن القانون بيحاسبهم لو قصروا في علاج حيواناتهم. سيبك من دلع الكلاب وتعالى أوريك أغرب طريقة نوم للحيوانات في عز التلج. انت تعرف ان في حيوانات في الشتاء بتتجمد تماما لدرجة انك لو شفتها هتحلف انها ماتت، بس الحيوانات دي في حالة سبات شتوي بتنام من غير اكل ولا شرب، واول ما الشتاء يخلص بترجع لحياتها عادي. والسر المرعب هنا إن الحيوانات دي جسمها بيتغير بالكامل، فبتفرز مادة في دمها بتشتغل كمضاد تجمد طبيعي. المادة دي بتمنع خلايا جسمها إنها تنفجر من البرد، وفي الحالة دي النبض بيوصل ل1% بس من الطبيعي. يعني الحيوان بيبقى حرفياً واقف على الخط الرفيع جداً اللي بين الحياة والموت. سيبك بقى من البيات الشتوي وتعالى وريك أغرب طريقة لغسيل الخضار في الهند. تعالى وريك الهنود بيعملوا إيه في الخضار. بعد ما بيطلع من الأرض لازم يتنظف، فبيدخلوه غسالات ضخمة بالمنظر ده، وبعدها بيتغلف ويتباع. والناس اللي ما عندهاش إمكانيات بتغسل الخضار برجليها زي ما انت شايف، وطبعا دي حاجة كويسة جدا عشان يوصل نظيف. واللي يجننك إن غسيل الرجلين ده بيعتبروه أسرع من المكن، لأن ضغط وزن الجسم بيشيل الطينة الصعبة في ثواني. وأطنان الخضار دي بتتوزع يوميا على أكبر المطاعم هناك، وبياكلوها بالهنا والشفا. لحد هنا وتخلص رحلتنا الغريبة النهاردة. لو عجبك اللي شفته ما تنساش تدوس لايك وتكتب لي في التعليقات أكتر معلومة صدمتك، هل غسيل الجزر بالرجلين ولا دلع الحيوانات في أوروبا؟ ولو انت لسه جديد معانا اعمل فولو أو اشتراك وفعل الجرس عشان اللي جاي أغرب بكتير، وهنلف العالم واحنا في مكاننا. أشوفكم الفيديو الجاي، سلام.